واش الاخوان، السلام عليكم، مرحبا بكم فيديو جديد عاوتاني ان شاء الله. في هذا الفيديو غتشوفوا شي حاجة مفرقعه على الاخوان. قبل ما نبداو ما تنساوش partage، commentaire، like، دوك التويشات كاملين الاخوان. Anyway، حنا دابا شادين الطريق الى مطار محمد الخامس اللي كاين في كازابلانكا باش نبداو الرحلة ديالنا ان شاء الله. المهم باش تشوفوا شي حوايج اللي هما vraiment ناضيين، بقاو معنا الاخوان. الاخوان المهم وصلنا، غندخلو ان شاء الله نديرو check-in وداكشي ديال الديوانه وداكشي كامل. المهم بقاو معنا، واخا راه يكون عندنا واحد ال bagage بزاف، ولكن نحاولوا نصوروا لكم ال max ان شاء الله. هذه هي الدخلة ديال المطار، هنا منين ندخلو وهنا فين كتفارق مع والديك، خوتك، العائلة ديالك. وصراحة واحد البلاصة اللي خايبة، mais en tous les cas راه داكشي ضروري. هنايا كنحطو les valises ديالنا، كنحطو ال cartable، داكشي كامل باش يدوز في check-in، باش يعرفوا واش ديتي، اش خرجتي، اش هاز معاك. كدوز من واحد l'appareil عانتا بوحدك، حتى من الجاكيت كتحيدها باش دوز بوحدك، باش يعرفوا واش انت اش هاز، انت اش هاز معاك. من بعد غنمشيو نشدو البيي. هنايا فين غنشدو البي، المهم ديك الدخلة ديال وسط المطار، هادشي هادو هما الاجواء وسط المطار بالصداع ديالو بكلشي ديالو. ما غاديش نديرو لا musique لا حتى حاجة، تكون داكشي في الواقع كما هو في الواقع غتشوفو. اخوان والله الا واحد الاحساس في شكال. المهم هذه هي الحياة الاخوان. المهم نشدو البي ديالنا دابا ونجبدو واحد الوريقه. المهم الاخوان باش نقول لكم هادشي ناضي. احساسك السي دريس؟ المهم نشدو فين غادي بعدا؟ فين قول لينا فين غادي ان شاء الله؟ الشينوا اللي كياكلوا الحلاليف والدينار كلشي كلشي. هما راه كاينين. اجي فين هي ديال الخمسة؟ كاينات. ماشي هذا، ماشي هذيك. التركيش والله ما كاينش تما. كاينه الديوانه هنا فين غندوزو في الديوانه. المهم وقطعنا ال ticket من هنا، هادشي باين ماشي شي حاجة الاخوان. المهم واحد الفرحة ما يمكنش الاخوان. شدينا ال ticket دابا نمشيو ندوزو في الديوانه كما قلت لكم، كما وريت لكم كاينه لهيه. المهم اجواء زوينة الاخوان، والله الا كنتمنى تعيشوا كاملين هاد اللحظة الاخوان، والله الا vraiment شي حاجة واعرة. Mini vlog، mini vlog، mini vlog، mini vlog، mini vlog. هذا راه ماشي mini vlog، هذا راه vlog. Vlog. هذا راه vlog هذا. المهم الاخوان ندوزو من الديوانه دابا كما قلنا لكم. شي vlog جديد ياك؟ كاينش. المهم الاخوان نزلنا من الديوانه، دابا نمشيو بلاصة الطيارات. واه وناري لا بلان. mini vlog. المهم هذا هو الباب باش ندخلوا للطياره هاد A6، غندخلوا من تماك الاخوان. المهم اللي ندخلوا غنوريوكم ال plan bien sûr.